الأرض لله إلى الله. أخرجه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. أمة الإيمان، وهذه العرفات والمقام والبركات قد صورها الآية بالأمن والتحريم، فهي منطقة آمنة حرام إلى يوم القيامة. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم ويقول سبحانه أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء، ويقول سبحانه وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا يطمئن فيه المنقلب القلب ويأمن في جناته الفجر والليل. يقول صلى الله عليه وسلم إن هذا البلد حرمه الله يوم خلق السماوات والأرض فهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة. متفق عليه. وهذا الأمن المكين والأمان المتين لم يثبت بالتقرير والتفصيل فحسب، بل استقر واشمخر بالوعيد والزجر الشديد الأكيد لمن حاول خلقه أو رام فتقه، ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. ذلك لمن هم. فكيف بمن يباشر؟ فالأمر أنكر وأخطر. الله أكبر. إنها دعوة الخليل إبراهيم عليه السلام، وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. تلكم هي مكة المكرمة.